السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد ان شاء الله نفصل معكم جوج ديال التويبات، ولكن كل توب غادي ندير له فيديو ديالو خاص به. غير الطريقة ديال هادو التواب كيتشابهوا اصلا ديال البرد، ولكن واحد كيتيرا على العرض وواحد كيتيرا على الطول. هذا اللي تيتيرا على العرض ما عندناش عادي، يعني كنديروا فيه الداخلة في الخارجة ماشي مشكل، ولكن اللي كيتيرا على الطول هو اللي غادي نفصلوه على العرض ديالو. كما كتشوفوا فيه جوج المتر، كلهم فيهم جوج المتر و40. هذا كيتيرا على العرض ديالو والاخر كيتيرا على الطول. اذا خصنا كل واحد نديرو له فصالته. عندنا بزاف ديال الطرق، ولكن الطريقة اسهل واحسن وكتجي بسيطة بزاف وكلشي غادي يفهمها. غادي نوريكم الطريقة ولا غادي ندير معكم الطريقة باش تفهموا. ما تنساوش باللايك والتشجيعات ديالكم وشي تعليقات زوينين بحالكم. اولا الفيديو عندي في المحل هو هذا، ما تنسونيش من اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس وتعليقات زوينين. هنا على بركة الله كما كتشوفوا هذا الثوب غادي نفصلوه على طوله، غادي يجي على الطول لانه كيتيرا على الطول. هذا هو اللي فيه المشكل، اما هذا عادي كيتيرا على العرض غادي يبقى عادي فصلته عادية. هذا اللي فيه شوية الاشكال غادي نخدم معكم بطريقتي باش اللي كيجي جاه طاحت في شي ثوب بحال هكا غادي دير له هاد الفصاله وغادي يشيط لها القب ويشيط لها الكمام وافيين، والجهة اللي غادي نفصلوا فيها الظهر غادي نبداو بالظهر ان شاء الله. غادي نقطعوا واحد 40 سنتيم، 40 سنتيم مضوبله على جوج هي 80 سنتيم، وغادي تبقى لنا 160. غادي نحيدو 80، الثوب فيه جوج المتر و40، غادي نحيدو فيه 80، غادي تبقى فيه 160 متر و60. هذيك متر و60 غادي نخرجوا فيها الامام، الربعه د الامام والكمام والقب. هذا هو اللي غادي نخدم معكم هذا الموف، الثوب الموف. وما هذا ان شاء الله غادي ندير فيديو اخر باش ما يجيناش الفيديو الطوال، غادي ندير له فيديو خاص به ونسبق معكم هذا اللي فيه الاشكال. الا طحتوا في هذا الثوب هذا ساهل صراحة، الطريقة سهلة بزاف وكيمكن لكم تتبعوا حتى الاخير. هنا الجهة اللي مطويه فاش غادي نخرج الظهر، والجهة ناحية الطول هنايا كما كتشوفوا حطيت 80 سنتيم، هي 40 كل جهة 40. هذا الظهر او الخلف غادي نمشي بديك 40 سنتيم طويه على جوج، 40 سنتيم طويه على جوج هي 80، ماشي 40 سنتيم 20 و20، لا 40 سنتيم هي 40 و40. غادي نمشي بها حتى الاسفل، والثوب مطوي على جوج على الطول، على الطول ديالو فيه قلنا جوج المتر و40، غادي نحيدو 80 سنتيم من جوج متر و40. ردوا معايا البال البنات الله يجازيكم بخير. هنايا غادي نقطع باش يسهل معنا الفكرة. صافي غادي نقطع هنا، كنزرب الفيديو باش ما تبقاوش، باش ما يجيكمش الفيديو طويل. عندنا جوج الحلول، اما كنطويو هذاك الثوب، كنطويو الجهة المفتوحة وكنحطو عليها هذا الظهر ونفصلوهم في خطره، كنخرجوا 2 سنتيم ديال الحاشية ولا ديال السفيفه، وكنخرج وكن صافي. هنا كنشد القياس، المقاسات عندي 21 في الكتف، كنحيد 8 سنتيم ديال العنق ديال الخلف، كنهبط ب 3 سنتيم. دائما هذيك الحاشية ما كنحسبهاش، كنزل باش ندير دوره الصدر كندير ننزل ب 24. صافي كندير دوره الصدر، ارتفاع الصدر 24، ودوره الصدر كندير 29. كنسطر. كندير التقويره ديال التركيز، كنخرج 3 سنتيم. التركيز عندي فيه 25 هو هذاك بالضبط. صافي كندير سنتيم واقف. ارتفاع الحزام هابطة ب46. ارتفاع الحزام. دورة الحزام 28. كنهبط من الجهة الأخرى كندخل ب 28 27. المهم كنزيد انا 1 سنتيم دائما د الخياطة. كنسطر ما بين الحزام والصدر. صافي كنهبط من الحزام ب20 باش ندير دورة الحوض. دورة الحوض عندي 32، دائما كنزيد سنتيم، 31 زائد سنتيم 32. كنلاقي ما بين الحزام والحوض. ردوا البال البنات، هاد الطريقة هذه في حاله الا كان عندكم الثوب كيتيرا على الطول ديالو، الطول كما قلت لكم فيه 2 المتر و40، هو راه كيتيرا حتى على العرض ولكن طول اكثر. صافي الطول عندي متر و46، متر و50 زائد 6 سنتيم ديال التكفيفه، متر و50. كنشد من الفوق من الكتف وانا نازله على العرض ديال باش نبقى تجيني القياس مضبوط، متر و50. غنسطر هنايا، راه سمحوا لي ما كيبانش، ما انتبهتش بين ان الكاميرا ما واصلاش. كنسطر هذيك المساحة او المسافة نتاع الجلايل. هنايا انتبهت بين راه ما كيبانش في الكاميرا وطلعت الثوب شوية. كندير واحد، كنطلع 3 سنتيم الجلايل من الجهة ديال جهة التركيز، 3 سنتيم. غادي نسطر، يعني سطرت 150 متر و50. غادي نسطر ديك 3 سنتيم. الجلايل فيهم 40 كما قلت لكم، قطعنا 40 على 40 هي 80. هذا الخلف، كنذكر بانه الخلف. صافي غادي نسطر ما بين الحوض حتى الجلايل. المسافة اللي عندي كنعاود نضبط العبارات مزيان. قال لك 100 تخميمه وتخميمه ولا ضربه بالمقص، حتى نعاود العبارات ونشوف مزيان عاد كنقطع. هنا بعد ما عاودت العبارات كما كتشوفوا كنقطع. هنا البنات اول فيديو في المحل اللي كريت. صافي كنحاول نمشي مع التقطيعه، ما كنقطعش البنات فوق الطراساج، كنبعد بواحد تقريبا سنتيم حتى المهم خليو الثمن ديال السرجي، حتى السرجي راه كياكل. صافي هنا كندير الافتحات 26، كنطلع ب 26 في الافتحات وكنكرانيهم كما كيبان لكم. هنا كنجيب الثوب كما كتشوفوا كنطويه على جوج على الطول ديالو، داكشي اللي بقى ليا في الثوب كنطويه على جوج، وكنحط هذاك الخلف كنحطو على الثوب كما كيبان لكم، وكنخلي 1 سنتيم ونص حتى. هاد الجهة هذه كما كيبان لكم راه غادي نشد فيها القياسات ديال القب والاكمام. هاد الجهة مطويه على جوج، غادي يبقى ليا باش نفصل القب والاكمام. هنايا غنخلي واحد 2 سنتيم على حساب، حيت جلابه مفتوحة من الامام، على حساب الا بغينا نديرو فيها السفيفه نص طوق. هنا كنقطع، هنا كنطراس، حطيت الخلف على الظهر على الامام على الطروفه على الثوب مطوي على جوج باش نخرج فيه الامام. هذه طريقه سهلة البنات وكتساعد بزاف اللي بغى يختصر عليه وما عندوش الوقت، وكتجي زوينة صراحة. ما نعذبوش راسنا نقصو نشدو العبارات من الاول وداكشي. كنحطو الخلف على الامام، الثوب مطوي على جوج وكنقطع. هنايا قطعت كما تيبان لكم. عندي تعديلات ديال الامام كنديرهم من بعد. كنهبط ب10 بعد ما قطعت جوج زائد 10 هي 12 في جلابه 12. كنمشي بها مايلة، ما كنديرش التقويره، ما هو كل في ما هو داير. المهم هانتوما كتشوفوا الفيديو راه موضح نفسه. صافي كنقطع هذا العنق ديال الامام، كنحيد واحد 2 سنتيم، سنتيم ونص حتى لجوج ديال الكتفين. هنا سنتيم ونص حتى لجوج ديال التركيز. هذا تعديلات الامام. الخلف كنخليو كما هو. هنا كنقطع، كنكراني هذيك الفتيحات اللي كيجيو في الجناب، غادي تكون بالفتيحات في الجوانب ب26، طلعت ب26. صافي هنا كملت الربعه ديال الامام بجوج. غادي نجيب نفصل الاكمام. الاكمام داكشي اللي تبقى لي من الامام، من الربعه ديال الامام. هنا غادي نخرج كما تيبان لكم، غادي نخرج الاكمام، والجهة اللي كتشوفوا فيها فاش راني هنايا غادي نخرج القب. هنا القب عندي 30 سنتيم مطويه على جوج، جهة مسدودة كتبقى مسدودة دائما، وهذيك الجهة غادي نفصل فيها الاكمام. الاكمام عندي 62 في الطول، زايدة كما كتشوفوا، زايدة الخياطة والسورجي 59، زايدة 3 سنتيم. هنا كنقطع باش نفصل هاد الجهة، نفصل فيها القب، كنخليها على جانب، وكنفصل الاكمام في الجهة ديال اللي كتيرا اللي كتجبد، كتجينا على العرض، عرض ديالكم الجهة اللي كتجبد في الثوب. هنا طويت الثوب على 4، الثوب مطوي على 4 دائما، كنحاولوا نطويوه ونقتصدوا في الثوب باش الا كان عندنا الثوب السيدة وافيه ولا السيدة عامرة، كتكون عندنا متسع ديال الثوب نخدموا فيه كي بغينا. هنايا عندي كما كتشوفوا عندي في التركيز 25، هبطت ب 24، هبطت ب 24 ودخلت ب 12. صافي غنشوف واش عندي 25 هي هذيك البنات كما كيبان لكم. غادي نقسمها على جوج، ونقسمها مرة اخرى على جوج، هي كتعطيني 4 ديال المساحات، جوج في التحت وجوج في الفوق. كندخل بالفوق، في الفوق كنخرج جهة الثوب، والتحت كندخل جهة الاكمام. كندخل بسنتيم ونخرج بسنتيم، الفوق كنخرج بسنتيم والتحت كندخل بسنتيم. عندي كما قلت لكم 3 62 في الطول ديال الكم. غادي ندير فيه 18 في الفم، وغادي نسير بين فم الكم حتى التركيز. كنسطر صافي كنقطع. هذا القب مطوي على جوج دائما كما تيبان لكم البنات، كنطوي على جوج ونقادو مزيان. الطول فيه تقريبا 1.53 متر. هنايا كندخل ب10. كما كتشوفوا كندخل ب10 كتبقى لي 43. هنا ديك 43 كنعاود مرة اخرى ندخل بها 10، وكنزل من ديك 10 ب22، كنزل ب22 وكندير خط هنايا باش ندير الودينات. الودينات عندي فيهم 6 سنتيم، 6 سنتيم في العرض. دائما كنزيد سنتيم ديال الخياطة وديال الخياطة وديال السورجي. كنصيد بخط ما بين 32 الجهة عفوا 30 الجهة المسدوده كما كيبان لكم الجهة المسدوده حتى 22 اللي هبطت منها. صافي كنقطع البنات. الودينات فيهم 13 10 عفوا 10 سنتيم. هنا هاد النزله اللي نزلت كما كيبان لكم نزلت ب 22. هنايا الجهة المسدوده فيها 30، هاد الجهة المفتوحة الطويلة فيها 53. صافي هنا كملت القب. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتابعوني في الفيديو الاخر ان شاء الله غادي التفصيله.